صباح الخير عليكم ومرحبا بكم sur la chaîne YouTube La Belle Assiette des Z. راني معكم اليوم باش نديرو une tarte au citron, une tarte au citron sans cuisson, sans pâte, il y a pas de pâte هنايا, et la crème هذيك اللي من الفوق c'est une mousse au citron. Donc une tarte qui change vraiment على les tartes اللي مالفين نديروهم, avec une pâte qu'on fait cuire ونوجدو une crème au citron من الفوق. تجوزوا معايا ان شاء الله ونوجدو هاد la tarte ان شاء الله كيف. La première couche, on va remplacer le fond de tarte ديالنا كما قلنا c'est une tarte au citron sans pâte. Donc la première couche واش تكون un biscuit au beurre au choix واحد يخير البسكويت اللي حاب. راني هكذايا je l'ai mixé. عندي هنا on prend un paquet ولا معنا هنا عندي un moule de 24 cm اللي حنخدم به. كل واحد على حساب لو مول ديالو. انا pour هاد لو مول j'ai fait un paquet de biscuits au beurre. زدت لهم هنايا 80 غرام تاع زبده كنت ذوبتها. voilà et ça va faire la base تاعي تاع la tarte au citron, plutôt la tarte à la mousse au citron parce que مانيش حندير une crème au citron, plutôt راني حندير une mousse pour changer شويه. دونك نخلط هادوما كامل. اذا شفتوا بلي البور سي با اسي تقدروا تذوبوا au fur et à mesure. هاوليك هنا ابخي ما طميتو بالزبده كنت زدت شويه زبده كيما راكم تشوفوا يزمي نطم لي بيان باش يجيني شغل اون بات يجيني هكذايا. نحكم لو مول. تقدروا ديروا ان مولا تشيز كيك ولا ان مولا تارت اللي يكون هكذايا يتحل. سي بلو فاسيل ابري بور ديمولي لا تارت ديالكم. نجي نحكم لو بسكوي ديالي ها هو اللي راح il va remplacer la partie, le fond de tarte d'y aller. Donc, كما راكم تشوفوا c'est sans cuisson et sans fond de tarte. انا نجي راح j'éparpille هاد le biscuit ديالي كامل كيما لو تشيز كيك, مي هنا راح نديرو comme fond de tarte. نعبزو كامل. يلزم يكون بارتو كيف وبلا ما ننسى يلزم نطلع لهنايا في لي كوتي باش يجيني كيما قلت لكم كوم اون تارت كوم ان فون دو تارت هكذا. نعبس بارتو. يفو فريمون بيان تافي. شوفوا هنا في لي كوتي مع البراج هادوما واحد يعبس هكذا بيان كشغل راهو يوجد في لاباط ديالو تاع لا تارت. فوالا راني كملتها لهنا كيما راكم تشوفوا فيها. مشيتها بارتو ميم لهنايا في لي بور هكذا. راح نحطها انا في الفريجيدير تشد روحها شويه اون اتوندون نوجدو لا دوزيام كوش ان شاء الله. هنا نبداو نوجدو لا موس او سيترون ديالنا. واش عندي لهنا؟ عندي هنا 3 حبات ولا د الدجاج 3 زو. دونك راني سيباريت جون حيتو حطيتو هنا ولو بلون حطيتو لهنايا. واش عندي هنايا؟ عندي سكر 150 غرام تاع سكر 150 غرام تاع سكر راح نزيدهم لي زو ديالي. عندي هنايا لو جو كيما راكم تشوفوا واش راني حاطه لهنا. هنا عصرت 2 حبات قارص وحبه تشينا. دونك 2 سيترون لو جو دو 2 سيترون اي دون اورانج. نحطو في الكاس ديالي نكيل ونزيد عليه الماء حتى نلحقو ل 250 مليلتر تاع entre le mélange de jus. Donc voilà le millilitre لهنايا le liquide. هاوليك لو ليكيد. دونك نلحقو ل 4 لتر. راني 150 نلحقو حتى فوالا نلحقو حتى 4 لتر. فوالا هاوليك نكمل بالماء حتى نلحق لا كونتيتي اللي نسحقها. نزيدها لهنايا نخلط بالفوي ونزيد لو زيست تاع ان سيترون. نخلط كلش افيك لو فوي هكذا. عندي هنايا 2 مغارف كبار تاع مايزينا
فوالا هامليك 2 معالق كبار راني زدتهم. نخلط كلش لو ميلونج ديالي بيان ونحطو فوق النار ونقعد نخلط فيه هكدايا حتى يعقد لي لو ميلونج. نحطو افو مويان ما نكثرش لو فو بزاف ونقعد نحرك سان زاغي يعني ما نحبسش كامل تحرك حتى لو ميلونج ديالي يعقد. فوالا هاي لا كريم ديالي والسيترون راهي واجده. ابخي ما عقدت لي راح نزيد لها 20 غرام تاع زبده ولا مغرف كبيره تاع ماكله اللي ما عندوش ميزان. هكذاك سخونه راح ندوبها هنايا. اونتر طون هنا كيما راكم تشوفوا لي بلون هادوك راني طلعتهم اون نيج بالباتور خلطتهم بالباتور حتى ولا لي هكذايا ميلونج يعني موس هكذايا شاد روحو. فوالا ها ما يطيحش. فوالا ما يطيحش حتى هكذايا. فوالا بوغ لي بيرسون اللي ما يحبوش لي زو هكذا خضوره يعني البلون يقول لك خضر ما نحبوش هكذايا يقدروا يديروا اون كريم ما يديروش اون موس مي او ليو دو ماتر يديروا لا ميم شوز هكذا كيما درت هنايا في لا كاسرول ديالي. au lieu de mettre 3 œufs يديروا 2 œufs complètement هكذا 2 œufs complets يحطوهم ويديروا هكذا كيما لي ميم زيتاب بلا ما يطلعوا لي بلون اون نيج بلا ما يسيباريوهم. et au lieu de mettre 3 يديروا 2 seulement. فوالا هنا راني دوبت الزبده ديالي. واش نجي ندير؟ نجي ندخل لا موس بلوتو نجي نعطي ليفي موسو هذاك بيان سور ليفي يكون بهاد لي بلون اون نيج. ندخلو هكذا ديليكاتمون كيما راكم تشوفوا. فوالا ندخلو اون 2 à 3 فوا نخلط مليح من التحت ونطلع هكذا. هذا هو اللي راح يمدلنا ليفي موسو ليفي تاع لا موس لا كريم ديالي او سيترون هكذا. قلت لكم لو ميلونج هذا نديرو اون 3 فوا دو بريفيرونس باش ما يغلبنيش وندخلو بالعقل. تقدروا ديريهم اون فيرين انني درتهم اون طارت مي جي لابيتود باش نديرهم جي لابيتود دو لي فير اون فيرين يعني في دون دي فير. تعمروا ديروا لو بسكوي هذاك مكسر من التحت وزيدوا دي كوش شويه بسكوي شويه موس شويه بسكوي شويه موس وتكملوا بلا موس اون ديرني. فوالا يجوا شابين بريزونطابل وبنان تاني. فوالا هكذا راني كملت لا كونتيتي تاعي تاع لي بلون. انا راح نكمل هنا ابخي ما بردت لي لا كريم ديالي بلوتو لا موس راني درتها كيما قلت لكم في بوشادوي ونعمرها هكذايا اون روزاز في لو مول ا تارت ديالي. انا راح نكمل نعمرو كامل ونتلاقاو ان شاء الله ابخي. Voilà, et la tarte d'hier. Après, je l'ai décorée avec des amandes effilées. Voilà, je l'ai démoulée. Très très simple, très très facile. Il n'y a pas de pâte, il n'y a pas de cuisson. Vraiment à essayer. Voilà, voilà, c'était la recette d'Yanna Talium. Tarte au citron, sans pâte et sans cuisson. À bientôt, Inch'Allah, pour une autre recette. Y'a des comme ça.